يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإذا يفبدون كل نفس ذائقة الموت كل نفس ذائقة الموت كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون كل نفس ذائقة الموت يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي يعبدون كل نفس ذائقة الموت كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون والذين خالدين فيها